السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم معنا على قناه حنان رمح. بقاو معايا ندوزو الوصفه ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تعجبكم ان شاء الله. دابا غادي ندوزو باش غادي نوجدو الدجاج ديالنا، غادي نرقدوه. غادي ندير له واحد الشرموله ولا غادي نرقدو. بالنسبه المقادير اللي غادي نخدم بها، عندي لا كريم فريش، عندي المونطاد، عندي هاد العطريه هاد العطريه كتكون من راس معلقه ديال سكينجبير، راس معلقه ديال السودانيه. الناس اللي عزيز عليهم الحار يديروها، اللي ما كيبغيش الحار ما كياكلوش يقدر يستغنى على السودانيه. راس معلقه البزار، راس معلقه ديال الثومه بودغ، والمليحه على حسب القياس ديالنا. ما غاديش نقول لكم راس معلقه باش ما يجيش داكشي مالح. بالنسبه لا كريم فريش غادي نديرو 2 معالق، والمونطاد غادي ندير معلقه صغيره. غادي نخلط هاد المكونات، نرقد فيهم الدجاج ديالي اللي غادي نبيكيه بالكيردون باش تدخل لي ديك العطريه لداخل، ونخليه واحد ساعتين في الماريناد ديالو. عاد ندوزو للمرحله التاليه اللي غادي نوريها لكم الطريقه اللي غنوجدوه بها. كيف ما كتشوفوا هنا درت 2 معالق ديال لا كريم فريش. غادي نزيد معلقه صغيره ديال المونطا، غنخلط هادي معاهم. وغادي ندير العطريه كيف ما قلت لكم في الاول. المهم انا غادي نخدم بيديا، هادي راه غير هذا. وغادي ندير العطريه كيف ما قلت لكم. عرفتوا هاد الوصفه هادي كتجي رائعه بزاف. عندي هنا كيف ما قلت لكم راس معلقه ديال السكينجبير مع راس معلقه ديال السودانيه. الناس اللي ما عزيزش عليهم الحار ما يديروهاش. وشويه ديال الملح على قياس الذوق، وراس معلقه صغير ديال الثومه بودر، وراس معلقه ديال البزار. هنا الا كانت الهريسه نقدروا نخدموا بالهريسه، ماشي مشكل. ما كانش راه حنا نديرو السودانيه. غادي ندير هاد العطريه كيف ما كتشوفوا هنايا، وغادي نخلط هاد الشيء بيدي، نخدموا بيدينا ماشي مشكل. وغادي نبدا تنرقد الدجاج ديالي هكا، نبدا ندير له هاد العطريه بحال هكا تنكملو كامل. وغادي نخليه واحد ساعتين كيف قلت لكم بين ما دخلت ليه العطريه ديالو. وغادي نوريكم الطريقه اللي غادي نطيبهم بها. فعلا كيجي بنين، كيجي رائع بزاف. غادي نبيكيهم بالكيردون باش تدخل لهم هاد الماريناد يدخل فيهم لداخل، يجيو بنان ويجيو رائعين. كما كتشوفوا بحال هكا غادي نبدا نبيكي هاد الفخاد بحال هكا باش تدخل لهم هذيك العطريه هكا بهذا الشكل، باش يترقدوا مزيان ويشربوا لي هاد العطريه اللي درت. هاد لا كريم فريش مع المونطار مع سكينجبير والبزار والثومه بودر، المليحه قياس الطياب قياس الجاد، ما نديروش بزاف. المهم بحال هكا غنخليهم يترقدوا واحد ساعتين، ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريكم الطريقه اللي غادي نطيبوها بها. بالنسبه للدجاج بعد ما خليته لمده ساعتين في الماريناد اللي وريتكم، دابا غادي ندوزو في الطحين اللي درت فيه شويه ديال الملحه. ما بغيتش ندير فيه السودانيه والبزار، صافي هذاك الشيء كافي درتو في الدجاج في النوبه الاولى. غندوزو في الطحين، غادي ندوزو في البيض، وندوزو في لاشابلور اللي انايا وجدتها في الدار. راكم عارفين الطريقه المعتاده اللي كنوجدوا بها لاشابلور. دونك الا كان عندنا شي خبيز شايط كندوزو في الفران حتى كيتحمر، وكنطحنوا هذاك الخبز ولا كندقوه في المهراز اللي بغيتو. هادشي اللي كاين. غادي نخدم بحال هكا، غادي ندوز في الطحين، وغادي نعاود البيض وندير لا شابلور ونديرهم في لاطا كيف ما كتشوفوا بحال هكا. وغادي نديرهم في الفران، انا غنديرهم في الفران يطيبوا بحال هكا كيف ما كتشوفوا. بهذه الطريقه غادي نبقى خدامه. غادي نخدم الفخيدات كاملين بحال هذا، نخدم قدامكم جوج نوريكم. هانتوما بحال هكا. غادي نعاود ندوز في البيض بهذه الطريقه هذه.
ونمشي ندوز عاوتاني في لاشابلور بحال هكا. نحاول اني نغطي كل شيء تيجيو بحال هذا الشكل، وغادي نستفهم في اللاطه ديالي تنبقى مستمره حتى نساليهم كاملين، نستفهم في اللاطه ونديرهم في الفران يطيبوا، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجدوا لينا ونوريكم الطريقه ديال التخديم ديالهم. الفخيدات كيف ما هما هادو بعد ما درتهم في الطحين وعاودتهم في البيض ودرتهم في لاشابلور، دابا غادي استفتهم في الفران، غادي نديرهم يطيبوا ومنين يوجدوا غادي نوريهم ليكم. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي البطاطا اللي غادي نرافقها بالفخاد ديال الدجاج اللي وريتكم الماريناد ديالهم من قبل. غادي نخدم بهاد البطاطا دي، غادي نديرها على شكل بوطيطوس. المهم عندي قياس 5 البطاطات صغار، نقيتهم قطعتهم بهذا الشكل هذا. غادي نردهم يتسلقوا في الماء سخون لمده 5 دقائق باش ما تطيبليش البطاطا بزاف وتجيني معجنه. انا غادي ندير ماء سخون فيه شويه المليحه ونرمي البطاطا تبدا تتغلي، نحسب 5 دقائق نحيدها نصفيها ونخليها على جنب، ونتلاقاو باش نوريكم العطريه اللي غادي ندير لهاد البوطيطوس. كيف ما كتشوفوا معايا بالنسبه للبطاطا هي سلقتها حطيتها تصفات. العطريه ولا هذا اللي غادي نرافقها بها باش غادي نديرها في الفران. عندي هنا تقريبا معلقه صغيره ديال الزعتر اللي نقيته وحكيته ما بين يديا. عندي هنا معلقه صغيره ديال الكمون، شويه ديال السودانيه شويه، او الا ما كانتش ماشي مشكل. الناس اللي ما كياكلوش الحار ماشي مشكل ما ديروهاش. عندي رويس معلقه ديال التحميره، عندي شويه ديال الخرقوم مليحه قياس طياب، وعندي زيت العود غادي ندير تقريبا 3 المعالق كبار ديال زيت العود. غادي نخلط هاد العطريه وندير فيها البطاطا ديالي ونديرها في الفران. انا غادي نوريكم كيفاش غادي تكون معايا، كيفاش غادي نوجدها لي. نجيب هاد الشكل هذا. المهم انا خلطت هذيك العطريه كامله ودرتها عليها. دابا غادي نردها طيب في الفران. منين غادي توجد غادي نوريها لكم كيفاش كتجي فعلا بواحد المذاق عجيب رهيب بزاف بزاف، كتعجب الناس كاملين. وهذه طريقه من الطرق اللي نقدروا نقدموا بها بطاطا ديالنا. بقاو معايا باش نوريكم الطريقه النهائيه ديالها بعد ما توجد. ما كتشوفوا بالنسبه للدجاج ديالنا ها هو طاب وجد، حتى بوطيطوس حتى هي وجدات. رافقتهم بلاصوص لاصوص الطوماط اللي هي الكيتشوب، ووجدت معاهم واحد سالاد اللي هي خفيفه ظريفه ما فيهاش شي مكونات اللي صعيبه. الخس زائد في الخيار ومطيشه مقطعين، زدت عليهم واحد الفليفله صغيره حمراء وصفراء شويتهم، بصيله، الزيتون، فرماج كيري قطعته هكا صغيور. لاصوص اللي درت في هاد لا سالاد هي الخل والزيت مليحه، شويه ديال البزار، خلطتهم ودرتهم مع الخيار وهذيك لاصالاد اللي لوزت. خلاص وزدت شويه لاصوص فوق الخس وزوقت بزيتونات كحلين. المهم كنتمنى على انه هذا الطبق ديال اليوم يعجبكم ويكون يجيكم في حسن الظن. وكنقول لكم مع هذا الحال سخون ومع هذا الشيء هادو هما الاطباق اللي فعلا كيجيو رائعين. كنبدلوا شويه الروتين ديال الايام العاديه. والناس اللي مابونين معنا باش ما ننساش مرحبا بكم مره اخرى، الله يخطيكم علينا. شكرا بزاف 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 الناس اللي متبعينا. الناس اللي مازال ما تابوناوش عندنا كنتمناو على انكم تابوناو وتفعلوا الجرس باش دائما تبقاو توصلوا بالجديد ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده على قناه حنان رمح. مرحبا بكم مره ثانيه.